مشاهدينا الكرام، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز. في هذا الدرس سأقدم لكم لو فيتور سامبل أي المستقبل البسيط. سأستعمل aller يذهب، سأقوم بتصريفه إلى الفيتور سامبل j'irai سأذهب، وسأركب جمل باستعمال أيضا regarder يشاهد je regarder سوف أشاهد، أو travailler يعمل je travaillerai سوف أعمل، أو manger يأكل مثلا il mangera سوف يأكل je mangerai سوف أكل tu mangeras سوف تأكل il mangera سوف يأكل. إذن سأحاول أن أركب جمل باستعمال هذه الأفعال. إذن هذا الدرس ضمن قائمة la conjugaison française الصرف والتحويل في الفرنسية. إذا المشاهدين الكرام، من أراد مشاهدة الدروس السابقة أو متابعة برنامج تعلم اللغة الفرنسية فأقول له مرحبا بك في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا. إن كنت تريد تعلم اللغة الفرنسية مجانا فيمكنك الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. إن كنت تريد أن متابعة القواعد الحوارات الجمل، أو يمكنك أيضا مشاهدة دروس لا كونجيغيزون، وهذا ستجده في خانة الوصف أو في خانة التعليق. وسأبدأ الدرس على بركة الله. aller يذهب aller يذهب j'irai à la campagne j'irai à la campagne سأذهب إلى القرية j'irai à la campagne سأذهب إلى القرية j'irai سأذهب à la campagne إلى القرية à la campagne إلى القرية. إذن j'irai à la campagne سأذهب إلى القرية. J'irai c'est la conjugaison du verbe aller au futur simple. سبق لي وأن شرحت لكم تصريف الأفعال المجموعة الأولى والمجموعة الثانية والمجموعة الثالثة إلى الحاضر le présent. الآن le futur simple المستقبل البسيط. إذا أردت أن أقول في المستقبل سأذهب إلى القرية أي سوف أذهب إلى القرية j'irai à la campagne. إن كنت أريد أن أقول ستذهب أنت ستذهب إلى القرية سأقول tu iras à la campagne. ستذهب أنت إلى القرية tu iras à la campagne، أو أنت ستذهبين إلى القرية tu iras à la campagne. وإذا أردت أن أقول هو سيذهب سأقول il ira هو سيذهب il ira à la campagne وأحذف s. إذن يمكن أن تقول ياسين ira à la campagne ياسين ira à la campagne، أو ياسر أو فاطمة أو نانسي أو ندى أو نادية. إذن يمكن أن تستعمل كلمات عديدة لتركيب جملة، ويمكنك أن تستعمل تصريف للفعل aller إلى le présent أو le futur simple. إذن à la campagne إلى القرية. يمكن أن نقول nous irons نضيف ONS nous irons à la campagne سنذهب إلى القرية nous irons à la campagne سنذهب إلى القرية. vous irez نضيف EZ vous irez à la campagne ستذهبون إلى القرية vous irez à la campagne. ils iront à la campagne ils iront à la campagne سوف تذهبون أنتم إلى القرية سوف يذهبون هم إلى القرية. إذن ياسر كريم ياسر كريم iront à la campagne. Yasser et Karim
iront à la campagne. أو يمكن أيضا نقول ياسر et Fatima. ياسر et Fatima iront à la campagne. أي ياسر وفاطمة سوف يذهبون إلى القرية. إذن في المستقبل سوف يذهبون إلى القرية. في المستقبل يمكن استعملنا إي للمذكر. الآن سنستعمل ال للمؤنث. elles iront à la campagne. إذن يمكن أن نقول نادية et فاطمة et ندى et نانسي iront à la campagne. إذن هنا الجمع أكثر من 2. في اللغة الفرنسية أكثر من 2 فهو جمع، لا يوجد المثنى في اللغة الفرنسية. إذن elles iront à la campagne. الآن سأمر إلى الفعل regarder يشاهد. regarder يشاهد. je regarderai la télévision. je regarderai la télévision. سوف أشاهد التلفزيون. إذن je regarderai سوف أشاهد أو سأشاهد la télévision التلفاز أو التلفزيون. la télévision. je regarderai la télévision. je regarderai سوف أشاهد أنا. وأتكلم عن المستقبل البسيط. سوف أشاهد. je regarderai. tu regarderas. tu regarderas سوف تشاهد. tu regarderas سوف تشاهد la télévision التلفاز. tu regarderas la télévision سوف تشاهد التلفاز. il regardera la télévision. il regardera la télévision. هنا أتكلم عن المذكر لأنني استعملت il regardera la télévision. أو أتكلم عن المؤنث وسأستعمل elle regardera la télévision. سوف تشاهد التلفاز أو التلفزيون. إذن elle regardera. يمكن أن أقول نحن سنشاهد. nous regarderons la télévision. nous regarderons la télévision. سوف نشاهد التلفزيون. إذن nous regardons la télévision. أو يمكن أن أعوض le pronom personnel nous أو الضمير الشخصي nous وأقول moi et Yasser. moi et Yasser regardons la télévision. أنا وياسر سوف نشاهد التلفزيون. moi et Yasser. يمكن أيضا نتكلم عن vous regarderez la télévision. سوف تشاهد التلفزيون. لاحظوا أنني أترك regarder على حالها كما هي وأضيف فقط les terminaisons النهايات عندما ينتمي الفعل المجموعة الأولى، أي عندما ينتهي ب ER فإننا نترك ER ونضيف النهايات AS AS A ONS EZ ENT. مثلا vous نقول toi et Yasser. toi et Yasser. toi et Yasser regardez la télévision. أنت وياسر تشاهدون التلفاز. يمكن أن نقول هم يشاهدون التلفاز. ils regarderont. ils regarderont la télévision. ils regarderont la télévision. هم سوف يشاهدون التلفاز. ils regarderont. إذا نتكلم عن مثلا ندى ياسر أي شخصين فما فوق. إذا ندى ياسر regarderont la télévision. ONT نضيف ONT. إذا في آخر الدرس سأقدم لكم النهايات التي نضيفها. النهايات التي يمكن أن نضيفها. إذا هنا ندى ياسر أي جمع المذكر والمؤنث نستعمل il. وأيضا جمع المذكر نستعمل il. ولكن جمع المؤنث السالم إذا قلنا مثلا ندى et Fatima. ندى et Fatima regarderont la télévision.
ندى et Fatima regarderont la télévision. هنا سأستعمل الضمير الشخصي elles, le pronom personnel elles regarderont la télévision. سوف يشاهدن التلفزيون أو التلفاز. elles regarderont la télévision. سوف يشاهدن التلفزيون أو التلفاز. إذا قمنا بتصريف الفعل aller وهو ينتمي إلى المجموعة الثالثة، وقمنا بتصريف الفعل regarder وهو ينتمي إلى المجموعة الثانية. الآن سأمر إلى travailler. travailler يعمل. travailler يعمل. Je travaillerai beaucoup mon français sur le site ou sur la chaîne. Je travaillerai. سوف أعمل beaucoup كثيرا mon français على لغتي الفرنسية sur le site على الموقع sur la chaîne على القناة. إذن je travaillerai beaucoup mon français sur le site. سوف أعمل كثيرا على لغتي الفرنسية على الموقع. إذن je travaillerai سوف أعمل beaucoup كثيرا mon français على لغتي الفرنسية sur le site على الموقع، يعني سأتعلم اللغة الفرنسية وسأحاول أن أصحح أشياء مثلا كنت أخطأ فيها. إذن je travaillerai سوف أعمل. ما سنلاحظه هنا أن travailler ينتهي ب ER. إذن الفعل travailler سيبقى على حاله. كل الأفعال التي تنتهي ب ER فهي تنتمي إلى المجموعة الأولى sauf aller أي باستثناء aller. إذن عندما نريد تصريف الفعل travailler إلى le futur simple أي عندما نريد أن نتكلم عن المستقبل فإن في je عندما نريد أن نقول je عندما نستعمل le pronom personnel أو الضمير الشخصي je فإن نضيف ai لترافايي. لا نغير فيها أي شيء، تبقى à l'infinitif في المصدر، فقط نضيف ai. je travaillerai. je travaillerai سوف أعمل. وإذا أردت أن أقول أنت سوف تعمل سأقول tu travailleras. tu travailleras ونضيف s. tu travailleras beaucoup ton français sur le site. tu travailleras beaucoup ton français sur le site. il travaillera. سنحذف s نضيف فقط a. إذن أضفنا ai في je وas في tu وa في il. il travaillera beaucoup son français sur le site. سوف يعمل كثيرا على لغته الفرنسية على الموقع. إذن il travaillera beaucoup son français sur le site. إذن il هو يمكن أن يكون يسار أو l'enfant أو l'homme. إذن يمكن أن يكون طفل أو إنسان أو أستاذ أو le professeur travaillera beaucoup son français sur le site. الأستاذ يعمل كثيرا على لغته الفرنسية على الموقع. وإذا أردنا أن نقول هي elle travaillera beaucoup son français sur le site. إذن elle يمكن أن تكون une fille أو la fille. يمكن أن نقول la fille travaillera beaucoup son français sur le site. إذن la fille يمكن أن نقول nous travaillerons beaucoup. إذن ONS nous travaillerons beaucoup notre français sur le site. nous travaillerons beaucoup notre français sur le site. أي نعمل كثيرا
على لغتنا الفرنسية على الموقع. إذا nous travaillerons. يمكن أيضا تقول moi et Nada, moi et Nada, et moi et Nada travaillerons beaucoup notre français sur le site. إذن moi et Nada يمكن نعوضها بالpronom nous. ولكن إذا قلنا vous, أنتم, vous travaillerez beaucoup votre français sur le site. Vous travaillerez beaucoup votre français sur le site. إذن vous يمكن أن نقول toi et Yassine. Toi et Yassine ou toi et Nada ou travaillerez beaucoup votre français sur le site. Toi et Yassine travaillerez beaucoup votre français sur le site. الآن سأمر إلى ils. هم. إذن ils تعني هم وهي لجمع المذكر. Ils travailleront beaucoup sur le site. Ou ils travailleront beaucoup leur français. أي فرنسيتهم. Leur français sur le site. Ils travailleront beaucoup leur français sur le site. Ou elles للمؤنث. Elles travailleront beaucoup leur français sur le site. Elles travailleront beaucoup leur français sur le site. أي سوف يعملن كثيرا على لغتهن الفرنسية على الموقع. إذا يمكن أن أقول les filles travailleront beaucoup leur français sur le site. كما يمكن أن نقول les enfants travailleront beaucoup leur français sur le site. إذن حاولت أن أقدم لكم العديد من الأفعال وسأمر الآن إلى manger يأكل il mangera avec les doigts. سوف يأكل بأصابعه. Il mangera avec les doigts. سوف يأكل بأصابعه. Il mangera. سوف يأكل avec les doigts بأصابعه. Il mangera avec les doigts. إذن هنا il mangera سوف يأكل هو. لاحظوا أن الفعل بقي على حاله وأضفنا في il. إذن يمكن أن نقول je mangerai avec les doigts. أأكل سوف أأكل بأصابعي. Je mangerai avec les doigts. سوف أأكل بأصابعي. ويمكن أيضا أن نقول tu mangeras avec les doigts. سوف تأكل بأصابعك. Tu mangeras avec les doigts. سوف تأكل بأصابعك. Il mangera وقد ذكرتها فيما سبق. نضيف نحذف اس ونضيف وال للمؤنث. Elle mangera avec les doigts. سوف تأكل. هي سوف تأكل بأصابعها. Elle mangera avec les doigts. يمكن أيضا نقول nous mangerons avec les doigts. سوف نأكل بأصابعنا. nous mangerons. نحن. هنا أتكلم عن نحن. إذن مثلا moi ياسر mangerons avec les doigts. حاولوا أن تركزوا معي. إذن moi أنا ياسر وياسر moi ياسر mangerons avec les doigts. Moi ياسر mangerons avec les doigts.
ويمكن أيضا أن أقول toi يسار toi يسار أنت toi أنت إذن toi يسار mangerai avec les doigts mangerai vous toi يسار mangerai avec les doigts يمكن أن نقول vous نعوض toi يسار ب vous الضمير الشخصي أو le pronom personnel vous mangerez avec les doigts vous mangerez avec les doigts سوف تأكلون بالأصابع الآن سأمر إلى il avec S وهي للجمع ils mangeront avec les doigts ils mangeront avec les doigts هم سوف يأكلون بالأصابع ils mangeront avec les doigts هم سوف يأكلون بالأصابع إذن ils mangeront هم يمكن أن نقول مثلا نانسي et كريم mangeront avec les doigts أو نقول les garçons mangeront avec les doigts les garçons mangeront avec les doigts أو les filles mangeront avec les doigts أو les dames أو أي مؤنث آخر إذن يمكن تصريف الأفعال بإضافة النهايات أي في جو وأس في tu وأ في il وأنس في nous وأهزد في vous وأنت في il avec S للجمع إذن السؤال المطروح أو السؤال الذي يمكن أن نطرحه هو نقول allez j'irai regardez je regarderai travailler je travaillerai manger ماذا سنقول إذا أردنا أن نقول je ماذا سنضيف j'irai je regarderai je travaillerai ماذا سنضيف ويمكنكم تصريف هذه الأفعال إلى الفيتور سامبل إذا مشاهدينا الكرام أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو وأريد أن أقول لكم مرحبا بكم في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا أريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا أن هناك روابط لتعلم اللغة الفرنسية بسهولة وبسرعة سواء القواعد أو الجمل أو الحوارات أو النطق والسماع القصص وأيضا لا كونجيغيزون فرونسيز الصرف والتحويل والنصوص اضغط على الروابط هذا الدرس ينتمي إلى قائمة لا كونجيغيزون فرونسيز الصرف والتحويل يمكنك الضغط على هذا الرابط لتشاهد جميع الدروس ويمكنك أيضا أن تشاهد دروس برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط من الصفر بالضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق وشكرا لكم وإلى لقائنا آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.